حب الهائمين من الورى بليلى وسلمى يسلب اللب والعقل، فماذا عسى أن يفعل الهائم الذي سرى قلبه شوقا إلى الملأ الأعلى؟ الحمد لله رب العالمين أرحم الراحمين، كتب على نفسه الرحمة سبحانه وبحمده فضلا منه ومنه، وأرسل نبيه محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، فأخذ هذه القلوب في درب النور إلى ربها سبحانه وبحمده، وهداها إلى صراط الاستقامة قولا وفعلا وقصدا وغاية. ولكي يصح السير للإنسان في هذه الحياة الدنيا لابد أن تكون قاعدة السير هي الأساس الذي يحمل الإنسان ويحدوه في طريقه إلى رب العالمين سبحانه وبحمده. وأوثق هذه القواعد وأعظمها هو ما جعلنا له هذه المجالس التي نتدارس فيها شيئا من أمور الإيمان والقلوب لكي نهتدي إلى علام الغيوب سبحانه وبحمده. وأعني بتلك القاعدة العظيمة الشريفة الإيمان بالغيب، أن يكون الإنسان مؤمنا بالله رب العالمين وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. هذا الإيمان هو الذي يصعد بالإنسان في مدارج العبودية لله رب العالمين، وهو البوابة التي عليها نفع الإنسان، يقف عليها نفع الإنسان واستحضار قلبه وخشوعه لربه سبحانه وبحمده. متى فتحت نوافذ الغيب في قلب الإنسان أشرق وزكت نفسه، ومتى أوصد هذا الغيب كان الإنسان في يابسة هذه الحياة الدنيا مختنقا حائرا متعسرا. ولذلك جعل رب العالمين سبحانه وبحمده أول البوابات الموصلة إليه سبحانه وبحمده الإيمان بالغيب. قال رب العالمين سبحانه وبحمده في أول سورة بعد الفاتحة: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أول نعوت هؤلاء المتقين الذين يؤمنون بالغيب، لأنه لا يصح للإنسان حياة في قلبه ولا حياة في هذه الدنيا إلا بالإيمان بالغيب، ولن تزكو النفس إلا بالإيمان بالغيب. ومتى ارتحل الإيمان بالغيب عن الإنسان عاد صخريا قاسيا يابسا يكون مجمعا للشرور. وأما إذا توهج فيه الإيمان بالغيب فإنه يكون ربانيا ويكون رحمة لنفسه ورحمة للناس. والآخرة والغيب ليس زمنا مؤجلا يخطو فيه الإنسان بقدميه إلى الآخرة، لا، الآخرة زمن ماثل في حياة المسلم. فالمسلم لا يكون محبوسا خلف سور هذا العالم، وإنما يكون مصحوبا دائما بالنظر إلى الآخرة، بنظر الرب سبحانه وبحمده إليه. ولذلك قال رب العالمين سبحانه وبحمده: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. هؤلاء الذين أطلوا بقلوبهم إلى الآخرة وسمعوا القرآن فتجلى ماثلا بين أيديهم يسوق الإنسان إلى ربه سبحانه وبحمده، فلا يجلس إلى صخب البشر ولا يتعلق بالأسباب، وإنما ينظر إلى هذا الكون كله، وهو يرى هذا الكون كله ساجدا سابحا، ما من دابة إلا ورب العالمين سبحانه وبحمده آخذ بناصيتها. ولذلك قال رب العالمين: ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. كل في فلك يسبحون وإن من شيء إلا يسبح بحمده. فعندما يكون الإنسان في هذه المعية يطمئن أن لهذا الكون ربا، وأن هذا الرب سبحانه وبحمده استوى على عرشه وأحاط علما بخلقه
ووسعتهم رحمته سبحانه وبحمده، ما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. فيعلم أنه ما من صغيرة ولا كبيرة ولا ذرة سابحة في هذا الكون كله إلا وهي مأمورة مربوبة، فيتعلق بالله رب العالمين وينفذ من حجب هذا العالم إلى الغيب، فيكون مطمئنا بالله. ولذلك قال رب العالمين سبحانه وبحمده: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وعندما يصخب الناس في الفزع والهلع والواجع يكون هذا موصولا بالله رب العالمين، صائما عن الخوف الذي يدخله في سعير الهلع. قال رب العالمين في جبلة الإنسان وطبيعته، وهذا تراه في أيامنا هذه: إن الإنسان جنس الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا هذه الطائفة المستثناة هم الموصولون بالله، السابحون في فلك العبودية، المهرولون إلى رب العالمين سبحانه وبحمده، الذين فقهوا أن هذا الكون مربوب، وأن هذا الكون عابد، وأنه مأمور. كل قطرة، كل ذرة، كل مرض، كل وباء، كل خطرة، كل فكرة، كل ذرة رمل، كل هذا الكون الفسيح مربوب مقهور عابد لله رب العالمين، وهو القاهر فوق عباده، وهو الحكيم الخبير. وهذه الآية الشريفة الجليلة جاءت بعد ذكر رب العالمين سبحانه وبحمده تلك المضائق التي تعرض للإنسان. فقال رب العالمين: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. لماذا؟ لأنه هو القاهر فوق عباده. وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. ولذلك تعلم عظم فقه العارفين من السلف رضوان الله عليهم أن من عقائد أهل السنة، والعقيدة ليست شيئا يابسا ولا متنا يحفظه الإنسان، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء سبحانه وبحمده عددا. فأنا والكون كله عابد لله رب العالمين. فإذا ما وقفت في المحراب بين يدي رب العالمين سبحانه وبحمده أكون شاهدا بقلبي أن الله رب العالمين يسمع ويرى، يسمع السر ويعلم السر وأخفى، ويسمع هذه النجوى ويبصر هذه الدمعة السائلة على خد صاحبها في ظلمة الليل في خلوته، فلا يستوحش الإنسان. ولذلك كان الإمام ابن الجوزي رحمة الله عليه في كتابه المدهش يقول: هان على الحراس سهرهم عندما علموا أن أصواتهم بمسمع الملك. عندما يقف الحرس ليلا عند الملوك فإنما يهون عليهم طول القيام، وهذا كلام فيه إشارة. فقد هان على أولئك الذين نفضوا عنهم غبار الكسل وقاموا بين يدي ربهم سبحانه وبحمده تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فالإيمان بالغيب يخلص الإنسان من عتمة الدنيا ومن عكر الخرافة، ويبث فيه الطمأنينة بأسبابها التي تمده بالحلاوة والسكينة والطمأنينة. فأول سيرنا أن نكون مؤمنين بربنا، وأن نكون عبادا له، كما قال بعض السلف لرجل: إذا أردت ألا تصيبك سهام الأقدار فقف بجوار الرامي تكفى. الذي يرمي بسهام القدر قف بجواره، لذ به، استجر به، فر إليه، يكفيك سبحانه وبحمده.